اهلا وسهلا فيكم حبايبي القلب، رجعت لكم اليوم بفيديو جديد. الفيديو اليوم احلى من فيديو البارحة، رد فعل على مقاطع تيك توك. لين محمد، يلا نبلش. ما تنسوا تفقعوا ابو الاشتراك وتوصلوا هذا الفيديو 10000 like. نسيت لكم اني حضيف على مقدمتنا الجديدة، فيديو اليوم احلى من فيديو امبارحة. okay حبايبي القلب، ما حنبلش بالفيديو. okay عنا اول فيديو، اول فيديو للآنسة لين لل my crush. اعملي follow، يعني انا الفيديو حظبطك فيه. okay انا بنسى كل العمر اللي شفته من دونك، انا بعشق لون البحر الدايب بعيونك. تعشق لون البحر. okay هذا الفيديو صراحة يعني تحسه فيديو عادي، انه على البحر وهيك، يعني اي شخص بيروح على البحر بيصور فيديو. هذا الفيديو بياخذ 5 من 10، 5 من 10 منيحة. هلا الفيديوهات الجاية بظبطك شوي لحتى تعملي لنا follow ونصير ساعتها بقى لأمي. يلا بنروح على الفيديو الثاني. ان شاء الله اول style حلو، برافو. ثاني style صراحة، ثاني style ما حبيته ابدا. هذا اخر واحد ما حبيته الصراحة. اول واحد بقيم لك اياه 8 من 10، الثاني 4. okay الثاني 4 من 10 لاني ما عجبني، يعني بحس انه لبس الفساتين الك بيلبق اكتر. نروح للفيديو اللي بعده. حلو ال transition. okay ال transition حلو ولابق لابق اللون الاخضر مع الابيض، اللون الاخضر لابق مع الابيض. بعطيكي لهذا الفيديو 9 من 10. شايفة قلت لك حظبتك بالتقييم. لا لا. طيب بنروح للفيديو اللي بعده. خلينا نحل مشاكلنا بطريقة إيجابية. والله ما أفرجي هالفيديو لأمي وألا خلينا نحل مشاكلنا بطريقة إيجابية لتسلقني كف عليعي تشيلني من مطرحني. هذا الفيديو بعطيكي عليه، جاهزين متحمسين؟ 7 من 10، برافو. نروح للفيديو اللي بعده. شوي شوي. مرة جبت كلب سميته شيكي دودو، كان كلب مزة فشخ ويخرب بيت خدوده. يا ريتني الشيكي دودو انا. هذا الفيديو بياخذ مني تقييم 8 من 10. اللي الكلب حلو. بنروح للفيديو اللي بعده. طيب يا ويلي، هذا الشعور ايمت انا بدي اصير فيه، اعمل هيك وهيك وهيك ودرع 100,000 بايدي، درع اليوتيوب. برافو يا لين، هذا الفيديو الصراحة بدي اعطيه 10 من 10 هيك بدون اي نقاش. على ان شاء الله الف مبروك لدرع المليون على التيك توك. بس اذا يعني فيك تظبطينا وتدعمي لنا الصفحة، يعني اذا بترفعي لنا صفحة اليوتيوب لل1000 مشترك بقول لك مش شاكرين. عندي تحدي ال50,000، 50,000 شخص منين بدي اجيبهم انا؟ 50,000 نفر. طيب نيجي للفيديو اللي بعده. قيمت الفيديو ايه صح، قيمته 10 من 10. okay نيجي لهذا الفيديو اللي بعده. صاروخ، صاروخ. هذا الفيديو صراحة حلو. بعطيك لهالفيديو 6 من 10 وزيادة، 6 من 10. 6 من 10 هيك، حلوين خفاف مرتبين بيناسبوكي. طيب بنروح للفيديو اللي بعده. لا wow صراحة هذا الفيديو حلو، يعني أغنية حلوة، الفيديو حلو. ليلى هذا الفيديو أعطيكي 7 من 10، 7 من 10 على الغنية أول شي، تاني شي على تاني style، تاني style لأنه حلو عجبني الصراحة. شباب الايباد كان مشغل تدوير تلقائي، عشان هيك كنت شايله بالمقلب. هون لحظة لحظة شوي، بتحسوا لين وجه بريء. الحالة كيف الفيديو؟ هذا الفيديو بياخذ تقييم ديم ديم. اذا بيشوفوا الفيديوهات والله ليشمطوني block، ولا واحدة منهم حتتعمل الصفحة، واكثر وحدة حتعمل لي block هي لانا، لان الصراحة الفيديو اللي عملته امبارح ما شافته لك، ما عبرته. قيمت انا هذا الفيديو او لا؟ بتصدق نسيت. هذا الفيديو بعطيه 8 من 10، 8 من 10. شمت انت يضربونا يعطونا block، خبصونا فيه على الاخر معلم، بلا حكي ولا نقاش. نروح للفيديو اللي بعده. هذا الفيديو ريتني الوردة الحمراء. okay هذا الفيديو اول شي غنية فيروز الصبح، غنية رايقة هيك مع منظر هالشمس والاطلالة الحلوة. ثاني شي الوردة الحمراء حلوة. هذا الفيديو بياخد 10 من 10، برافو. بنروح للفيديو اللي بعده. روح يمين، روح شمال، تحت تحت تحت، نط. انا كنت ايدي بالمكان، سميني الاخطبوط بجيب جول. اغنية برهوم. برهوم انا متضايق منه، انا متضايق من برهوم، ما عمل لي follow وما رد على الستوريات، وما شاء الله كل فيديو انا بحكيه بذكره فيه ما رد عليه. هذا الفيديو يا لانا راح اعطيه 5 من 10 بس هيك مشان اغنية برهوم. هيك شكر الكم معي شي. نروح للفيديو اللي بعده. اوه هون ليك عاملة مجموعة من الستايلات اللي إلها، عاملة مجموعة من الستايلات اللي إلها. الصراحة الفيديو حلو، كل الستايلات حلوة، يعني الصراحة كل الستايلات حلوة، برافو. أنا تعبان على الفيديو. هذا الفيديو بياخد هذا الفيديو 9 من 10. حلو الفيديو الصراحة، ليش الكذب؟ يا عمورة كمان أنا شو معه؟ هذا الفيديو لأنه فيه لانا راح أعطي 6 من 10، لأني كمان شافت ال story وما ردت علي. هيك أخي أنا هيك بدي أنتقد، اللي عجبه يتابعني، اللي ما عجبه لا يتابعني بحفظ. okay ولهون هذا الفيديو آخر واحد قلت لكم حقيمه 6 من 10. okay لهون بيكون خلص الفيديو. شباب ما تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس عنا توصلونا 10000 like، ومن هون لراس السنة لازم نكون 50000 مشترك. ويلا تشاو. والله اسمع معلم، والله ما يشوفوا الفيديو اللي عملته عليه لا يشمطوني block، جيبوا اجلي. توافقوني الرأي ولا لا؟ اشتركوا بالقناة.